دعاء جامع في الصباح. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم أن ترزقنا لذة الشكر ودوام المراقبة ونور الطاعة وحلاوة المناجاة وبركة المغفرة وحقيقة التوكل وصفاء الود لك وبلوغ الأمل وحسن الخاتمة وشرف الستر وجميل الصبر وعزة العناية وسعادة الرعاية. يا ذا الجلال والإكرام أكرمنا وارحمنا واعطنا واغفر لنا يا ذا الجلال والإكرام.